يعني من سنن العيد الإنسان يغتسل، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يغتسل لعيد الأضحى وعيد الفطر صلى الله عليه وسلم، يلبس أجمل ثيابه، يضع يعني رائحة طيبة، يخرج مبكرا إلى صلاة العيد، يذهب ماشيا، يذهب من طريق ويرجع من طريق آخر. إن كان عيد الفطر نسأل الله تبارك وتعالى أن يبلغنا إياه، يأكل قبل أن يخرج إلى صلاة العيد، ويأكل تمرات ويكون على وتر، فإن لم يحصل تمر أي شيء يأكله، المهم يأكل قبل أن يذهب إلى صلاة العيد، إظهارا لشكر نعمة الله تبارك وتعالى عليه أنه أتم له صيام شهر رمضان. يذهب إلى مصلى العيد، يحرص على أن يكون في الصفوف الأولى، يكبر الله تبارك وتعالى من ليلة العيد. يعني إذا قدر أن غدا العيد مثلا، من تغيب شمس هذا اليوم خلاص دخلت ليلة العيد، يبدأ التكبير، يكبر الله إلى أن يبدأ خطبة العيد، أو تبدأ صلاة العيد، من يبدأ الإمام يكبر لصلاة العيد انتهى التكبير. يستحب للإنسان أن يهنئ إخوانه المسلمين بحلول العيد، وأن يسأل الله أن يتقبل منهم طاعتهم، هذا أمر يستحب. ينهى عن ما يفعله البعض في زيارة المقابر. زيارة القبور مستحبة طوال السنة، أما أن يخصص الإنسان لازم أول يوم بالعيد بعد صلاة العيد أول شيء يروح المقبرة يسلم على الذي يذهب إليه، لكن يجعلها لابد مع صلاة العيد أو بعد صلاة العيد مباشرة، هذه بدعة. يعني لا تحدد يوم معين لازم في هذا الوقت أزور أو كذا، أن هذا يعني أيضا تدخل في البدع، فالإنسان يحذر من هذا ويزور في كل وقت. النبي كان يزور في كل وقت صلى الله عليه وسلم، وأمر بالزيارة في كل وقت، ولم يحدد وقتا دون وقت، وإنما زيارة الأموات في كل مكان، والله المستعان. أي نعم.